بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته إلى يوم الدين. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحدثنا في الفيديو السابق عن عمل محلول ملح من أملاح النحاس، وهو أسيتات النحاس، أو بالعربي نسميه خلات النحاس، على اعتبار هي معتمدة على حامض الخليك. اليوم نتحدث عن ملح آخر أو أيون آخر، اللي هو كبريتات النحاس، ولكل واحد من الاثنين له استعمالاته. الكبريتات النحاس الآن، حتى ما أدخل بتفاصيل أكثر وما أتوسع كثيرا، أرجو الرجوع إلى الفيديو السابق اللي هو أسيتات النحاس. فيه تفاصيل تقريبا ستكون هي نفس التفاصيل، تفاصيل العمل ستكون هي نفسها في عمل وتحضير كبريتات النحاس. طبعا سنستعمل حامض الكبريتيك H2SO4. هذا ليس مركز 100%، وإنما هو يعني المستعمل في بطاريات السيارات، بطاريات السيارة. في المرة السابقة استعملنا حامض الخليك لخلات أو أسيتات النحاس، لكن هذه المرة سنستعمل حامض الكبريتيك، اللي هو تقريبا يكون تركيزه يعني حسب الموجود، يعني 25 إلى تقريبا 30% اللي موجود في السوق لمحلات صيانة البطاريات، بطاريات السيارات. وسنستعمل كعامل مساعد مؤكسد للتفاعل اللي هو تكلمنا عنه، اللي هو بيروكسيد الهيدروجين، هذا أو هذا، أو إذا توفر تركيز أعلى يكون أفضل، يكون غير مخشوش، لأنه هذا مخشوش مكتوب 18%، بس هو يمكن ما يطلع 3 أو 4%. هذا مكتوب 25%، لكن هو أيضا ما يطلع، يمكن ما يطلع 5%. المقادير إخواني الأعزاء ليست حرجة، يعني لا تحتاج إلى مقادير حرجة. فأنا سأستخدم مثلا على سبيل المثال يعني 50 ملي أو 60 ملي من حامض الكبريتيك. طبعا لازم يكون عندنا الجو الذي نعمل به، مثل ما قلنا جو مفتوح. أنا مشغل هواء، يعني الهواء يكون بظهرنا. كل التفاصيل هذه حتى لا أكرر الكلام، موضوع الاحتياطات والسلامة والأمان وكل شيء، التفاصيل الدقيقة في الفيديو السابق، الفيديو الذي شرحنا فيه عمل أسيتات النحاس اللي هي خلات النحاس. طيب الآن هذا 60 ملي لتر اللي هو حامض الكبريتيك، ليس المركز وإنما هو مخفف. تقريبا هذا 30%، أو يعني بين 25 و 30% تركيزه. إذا كان مركز أكثر بعد أفضل يعني. الآن راح نستعمل إيش؟ راح نستعمل بيروكسيد الهيدروجين، وسأضع تقريبا ضعف الكمية. راح أضع مثلا، خلينا نقول مثلا 100 أو 120 ملي. هذه هي 100 ملي، إلى هنا 100 ملي. أنا سأضع شوي أكثر، ما عندي مشكلة. هذه الآن لا تحتاج إلى كميات حرجة. لماذا؟ لو أنكم شاهدتم الفيديو السابق أنه هذا الآن سنضيف كمية لا بأس بها هنا، نضع النحاس، نضع على النار على حرارة، ثم نضيف شوي شوي، كل ما ينقص نضيف بيروكسيد الهيدروجين، وهكذا كما شرحنا في الفيديو السابق. طيب أنا الآن سأضيف ببطء، يعني أضيف شيء قليل. دائما أنا عندي محلول هنا من ماء وبيكربونات الصوديوم احتياطا، يعني قاعدي، هذا قاعدي، يعني في حالة لا سمح الله إذا صار شيء، مثلا طفرت قطرة من هذا في العين، أو لا سمح الله طبعا أنا مرتدي نظارات، لكن احتياطا على الجلد، فهذا محلول قاعدي، ما أغسل بالماء، وإنما أغسل بهذا الماء اللي هو ماء وبيكربونات الصوديوم، حتى يكون، حتى لو تلاحظون يعني هو مشبع، يعني حتى صار شوية تبلور على حافة هنا، يعني على الملعقة، لأنه مشبع، يعني هو مشبع بكربونات الصوديوم احتياطا يعني. فأنا سأضيف
يعني أضيف قليلا قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن هو يفضل أن يترك 10 دقائق ربع ساعة، وممكن تسخينه بحيث شوي يصير دافئ، لكن أنا يعني اختصر العملية. الآن طبعا تكون عندي أبخرة رائحة نفاذة، فلازم مثل ما قلنا أكون في جو مفتوح ويكون الهواء بظهري، لأنه روائح قوية جدا الآن تنبعث، ويوجد تفريغ جيد أو في مكان مفتوح. بدأ التلون بسرعة، الآن يوجد تلون بسرعة. لو كان حامض الكبريتيك مركز أكثر وبيروكسيد الهيدروجين مركز أكثر راح يكون أفضل، لكن هذا هو الموجود، يعني هذا هو الموجود. سنضع مزيد من بيروكسيد الهيدروجين، وطبعا التفاعل بطيء، ولهذا أنا سأضعه على إما حمام مائي أو رملي. المرة السابقة استعملنا حمام مائي، الآن سنجرب الحمام الرملي. نضعه على النار ونكرر العملية. لو تلاحظون يوجد تفاعل، الآن يوجد تفاعل لكن بطيء، توجد فقاعات لكن التفاعل بطيء لأنه المواد اللي عندي غير مركزة. سأستعمل إن شاء الله سأستعمل الآن العامل مساعد ومسرع اللي هو الحرارة حتى أسرع العملية. لاحظوا الآن توجد انبعاثات. هذا هو التفاعل، لاحظ الفقاعات. وهذا الذي يطفو هنا، النقاط الصغيرة هي شوائب ملتصقة بالسلك. الآن بدأت الكبريتات تتكون. طبعا كبريتات النحاس تكون أو سلوفات النحاس تكون يعني زرقاء أكثر من الأسيتات. الأسيتات شوي يكون فيها أثر لون أخضر، لكن هذه راح تكون زرقاء، يعني يفترض أن تكون زرقاء. إذا كان هنالك شوائب بالنحاس أو يعني هذه العملية، إذا كان في شوائب كثيرة ممكن يصير لون ليس أزرق نقي. الآن طبعا نلاحظ أنه صار عندي انخفاض بالمحلول. أنا طبعا مشغل على الهيتر، فراح أضيف بيروكسيد الهيدروجين إضافي. لاحظوا بيروكسيد الهيدروجين، ولهذا ما أضيفه رأسا، يعني ما يفضل أن أضيف بسرعة لأنه هذا حار ساخن، فأضيفه بالتدريج لأنه ساخن فالتفاعل يكون سريع. يفضل أنه إذا أردت أن أضيف بيروكسيد الهيدروجين أنا أقلل الحرارة، يعني أوطئ الدرجة وأنتظروا إلى أن شوي تنكسر حرارته ثم أضيف، حتى ما يصير عندي فوران سريع. دائما ما أقرب، يفضل ما أقرب يدي هنا إلا إذا كنت مرتدي قفازات، لهذا أنا أستعمل الماسكة حتى ما أقرب يدي. الآن شوي بعد ما برد نضيف، شوي برد الآن. خاصة إذا كان البيروكسيد تركيزه عالي
يعني ليس كالذي عندي، الذي عندي مغشوش، فما يفضل أن نضيف بيروكسيد الهيدروجين والمحلول ساخن جدا احتياطا، لأن هذا أكسجين. هذا يعني ممكن أن يكون طبعا نتيجة التفاعل هيدروجين وأكسجين، ممكن إذا قدحت نار هنا يعني يصير يشتعل يعني، وربما حتى يكون يعني انفجار أو شيء. فنحن يفضل أنه عندما نضيف بيروكسيد الهيدروجين المركز، إذا كان مركز جدا يعني ما يكون المحلول ساخن جدا يعني. الآن أنا انتظرته يبرد، ما يكون ساخن جدا يعني، وهذا أيضا سيبرد أكثر. سأضع كمية، لاحظوا يعني تفاعل سريع لأنه بعده دافئ، هو يعني دافئ جدا يعني يمكن ما يتجاوز يعني 50 أو 60 درجة مئوية، يعني ليس حار ليس ساخن. لكن البيروكسيد يسرع عملية التفاعل. طبعا نلاحظ أنه التفاعل موجود. أنا يعني حامض الكبريتيك الأول اللي كان عندي كان ضعيف جدا، فحصلت على شوي تركيز أعلى فكان عندي جيد. الآن هذا إذا نقص يعني مثلا وصل إلى هنا، سأضيف بيروكسيد هيدروجين بضع مرات إلى أن أكتفي يعني، وبعد ذلك أجففه مثل ما عملنا بأسيتات النحاس. الآن أنا وضعت غمرته بالتراب على الهيتر الكهربائي. بدأ طبعا هو أنا ملأته والآن بدأ ينزل، بدأ يتركز طبعا. لاحظوا يوجد تفاعل، لكن كل ما زاد تركيزه كل ما قل التفاعل. انتظروا إلى أن ينتهي. أتوقع الآن أنا يعني أضفت له عدة مرات، أضفت له بيروكسيد الهيدروجين، يعني كل مرة أضيف. عندي هذا، وعندي أيضا بيروكسيد اللي اشتريته من الصيدلية. كل ما ينخفض أضيف بيروكسيد هيدروجين، كل ما ينخفض أضيف بيروكسيد هيدروجين بدون حامض. الحامض أضفته مرتين يعني أضفته، لأن عندي الحامض غير مركز. لكن لو كان حامض الكبريتيك لو كان مركز أضيفه مرة واحدة. بس أنا ما عندي مركز، فوضعت كمية. طبعا وضعت بالبداية 1 حامض إلى 1 بيروكسيد هيدروجين، يعني حسب رغبتك الكمية. أنا حينما أقول 1 إلى 1، هذا الواحد حسب رغبتك يعني ممكن يكون 10 ملي، ممكن يكون 100 ملي، ممكن يكون لتر. فحينما نقول 1 إلى 1 معروف، يعني عندما تضع 1 يعني تضع لتر مثلا من حامض الكبريتيك، تضع لتر مقابله لتر من بيروكسيد الهيدروجين. لكن إذا كان حامض الكبريتيك مركز مختبري مركز يعني مثلا، أو ما ليس مخفف، ليس حامض البطاريات الجاهز للإضافة إلى البطاريات، وإنما مركز، لا أنت تضع مثلا 1 إلى 3 إلى 4 إلى 5، يعني تضع 1 حامض ومثلا 5 أو 6 بيروكسيد هيدروجين. لكن بما أنه الحامض عندي مخفف فأنا وضعت 1 إلى 1. بعد أن وصلنا إلى هذه المرحلة يعني قلت الكمية، ونجد أنه اللون يكون بهذا الشكل يعني تقريبا أسود. في هذه المرحلة أنا حسب رأيي أنه أقوم بتبريد المحلول، ثم بإضافة الماء بالتدريج على شكل قطرات والخلط. ماء عادي يعني. أنا أريد أن أتخلص من بقايا الحامض، لأنه قد يكون حامض مركز. إذا كان الحامض مركز قد يحدث فوران، فلازم يكون على شكل قطرات ببطء.
بعد أن يبرد تماما المحلول. بهذا الشكل وضعنا كمية من الماء إلى أن امتلأ الزجاجة، امتلأت، ونضعها مرة ثانية على الهيتر على حرارة متوسطة، وإلى أن مرة ثانية تجف. عند ذلك نتخلص من إذا كان عندنا حامض زائد، وعندما يكون الكمية قليلة نخفض درجة الحرارة، نجعلها تجف ببطء. يعني نلاحظ أنه طبعا أيضا توجد شوائب، يعني النحاس ليس نقي جدا، وأيضا الحامض لو خففنا بالماء، خلينا نشوف كيف يكون لونها. خلينا نذوبها ونرجع. نلاحظ عندما أذبناها بالماء رجعت إلى اللون الأزرق العادي اللي هو اللون الحقيقي لكبريتات النحاس أو سلفات النحاس. طيب الآن هذا ننتظره أيضا يتركز ثم نعود، يعني يتبخر، وعندما يصل إلى كمية قليلة نقلل الحرارة. بعد أن قلت هنا راح يصير الحامض مركز. أنا أفضل شوي أخفض الحرارة. صارت الكمية قليلة جدا. أنا الآن يعني أستطيع أن أضيف ماء ويستمر التفاعل، وكل مرة يقل الحامض شوي، لكن الآن أعتقد سأكتفي. يعني أريد الحامض يتبخر، سوف لن أضيف ماء أكثر. الآن طبعا يعني البواقي قليلة، وهذه الأبخرة هي أبخرة الكبريتيك أسيد، حامض الكبريتي. الآن تكونت البلورات كبريتات النحاس. الآن أنا وضعته في الفرن الكهربائي حتى ينشف بسرعة بحرارة منخفضة. يعني تقريبا أنا وضعته على 120 درجة مئوية. ننتبه هنا ستتكون البلورات إلى الخارج، يعني شوي شوي تنبني البلورات على حافة الصحن إلى أن تخرج. أنا صار عندي أنه بدأت تتكون إلى أن خرجت من هنا، ولهذا ننتبه. يعني كل ما تتكون البلورات إما نرفعها نحفظها عندنا في إناء ثاني، أو نرجعها هنا حتى تتجمع في وسط الصحن. سنرى مثلا بعد قليل كيف تتكون البلورات إلى الخارج. نلاحظ هنا لا توجد بلورات، لكن بعد قليل سنجد أن البلورات بدأت تتكون إلى الخارج. ننتبه إلى هذه الحالة، لأنه تستمر في البناء إلى أن تنزل من خارج الإناء في ظهر الصحن. لو نلاحظ الآن يعني هذا الجزء مثلا بدأت تتكون البلورات. إذا تركته، طبعا هو الآن بدأ ينشف يعني، لكن لو كان رطب وتركته فترة أطول تستمر البلورات بالنمو إلى أن تصل إلى هنا ثم تنزل من الأسفل. هكذا حصل عندي البلورات. طبعا هذا اللون الأبيض هذا هو كبريتات النحاس اللامائية، يعني نتيجة التسخين التجفيف اللي هو أكثر من اللازم يجعل لونه أبيض، بينما هذه الزرقاء هي كبريتات النحاس المائية، تسمى المائية. فهذه طبعا البيضاء مجرد أن تضع عليها الماء ترجع تصير مائية، حتى هي تستعمل ككاشف للرطوبة.
يعني أحيانا تستعمل أنه تجفف جيدا إلى أن تصير بيضاء جدا، ويؤخذ منها كمية قليلة توضع على أي مادة، فإذا صارت زرقاء يعني هذه المادة أو السائل يحتوي على الماء، وإذا بقيت بيضاء فمعنى ذلك أنه لا يحتوي على الماء، فهي كاشف للماء يعني فيها بعض الرطوبة، ستنشف أكثر، وعندما تنشف أكثر راح يكون اللون أزرق فاتح، يعني أكثر من هذا اللون، أفتح من هذا اللون يعني. الآن حتى نتأكد يعني بعد أن نرش الماء عليها حتى تتحول إلى كبريتات النحاس المائية، شوف تصير زرقاء، بينما كانت بيضاء، يعني بالتجفيف الشديد تصير بيضاء، تصير لا مائية، وكلما أضفنا لها رطوبة كلما تحولت إلى مائية. فهي الآن مثلا بعد أن أضفنا نرش عليها مثلا الماء ونقلبها، تحولت إلى مائية، صارت زرقاء. طبعا هي تمتص الرطوبة يعني.